الفيديو ديالي انا original، وهذا الشيء اللي ما كاينش في المغرب كاع. ما كاينش واحد في المغرب تيحط les jeux original من غير دراري قلالين، des programmeurs قلالين. خديت عامين من حياتي باش تعلمت هذا المجال. واحد المغالطة اخرى في les jeux vidéo، ما يمكنش انت راسك تشد jeu vidéo ودير فيها كلشي، راه مستحيل. عندي تجربه في ال reskin من 2014 حتى ل 2016 و 2017، وبديت في les jeux vidéo original الى يومنا هذا. كدير ال cash on delivery، واليوم غتشد jeu vidéo وغتحاول انك تشدو وتبدل ليه ال design، راه ماشي 2D، راه ماشي Eclipse Android Studio. يعني انت راه خاصك تكون كتفهم في 3D، تكون كتفهم في 2D. ما فهمتش انا. هذه غير نصيحة للدراري باش عشان ماشي ديك الموجه نجيو نتكبوا ليها كاملين. احترموا الاختصاصات باش تكمل مزيان، احترم الاختصاصات. انا ديما من نهار بنت وانا كنقول انا ماشي programmeur، انا كنعرف ندير شي حاجة كنتخصص فيها. حاول تكمل بحال ما هكا الا انت كدير. او الخلاصة الشباب ديال هاد الستوريات اللي فاتوا هما ما نزربش وما نتيقش اي حاجة كنسمعها. بالنسبة لي انا اش كندوي على راسي، وما غاديش ن partager شي حاجة ونقول لكم الدراري راه هنا خدموا هنا الا ما كنتش عارف انا فيها الفلوس. غتسولني على ال dropshipping، الدراري صحابي كامل كيدخلوا في الفلوس، فيه الفلوس. تسولني على ال cash on delivery، يعني ال e-com local، فيه الفلوس وانا خدام فيه. تسولني على ال reskin، نقول لك يعني ال reskin كنهضر على les applications وسميتو les applications و les jeux vidéo في ال Play Store، في ال App Store، باقي فيهم فلوس خدامين. غتسولني على شي حاجة اللي انا ما خدمتهاش، ال Instagram حطيتها ولكن ما فيها، ما بانش ليا فيها شي حاجة. بالنسبة لي انا نقدر يكون المشكل فيا انا، نقدر يكون انا مثلا ماشي شديد، واخا les jeux vidéo ديالي انا original، وهذا الشيء اللي ما كاينش في المغرب كاع. ما كاينش واحد في المغرب تيحط les jeux original من غير دراري قلالين، des programmeurs قلالين. خديت عامين من حياتي باش تعلمت هذا المجال. خديت تجربه كبيرة مع فودو، مع ليون ستوديو، مع كيتشاب. تقريبا زعما الهضرة ديالي. مرة تهرس دلاحه، مرة كره ديال البيسبول، مرة. وهاد الفيديوهات كانوا كيحققوا الملايين ديال المشاهدات. هزوهم وحدين ونردوهم game. كاين هاد النوع، هاد الافكار هادو كاينين من سميتهم من ال game design، يعني كتولي انت هذيك هي الخدمة ديالك. هاد الشيء علاش قبيلة كنت نقول احترموا الاختصاصات. باش غتجي تكون مثلا باش غدير les jeux vidéo original، خاصك انت تختص في واحد شي حاجة. بحال انا ما كنقيسش الكود، ولكن هذه هي الخدمة ديالي. كنحاول انني نقلب على شي ميكانيك جديد ونحطو في game. حطيت ستوريات بزاف. غدا غنهضر على شنو اللي تيخلي، شنو المعيار اللي تيخلي ال game ناجحة. يعني شنو عندي game باش غنعرفها ناجحة ولا لا. ماشي انها عجباتك راها ناجحة، ولا عجبت الناس اللي دايرة بك راه. اليوم حطيت ستوريات بزاف، نخلي غدا وغنهضر على ال retention وال CPI، وغنهضر على كيفاش في هاد السيمانة كنت جالس مع جوج ديال الوزراء غندير داكشي ديال شفت. في Evian. نخليكم كتسناو حتى les vidéos ديال les games ديال ال console، ديال مثلا شي game طلعت مثلا في ال PlayStation ولا شي حاجه، كتاخذ منها شي ميكانيك. كاين مثلا ال mini games بحال مثلا ديال ماريو ولا ديال ال mini games ديال les games كاملين، حتى هما كتاخذ منهم افكار. كاين مثلا انك تدمج بين واحد جوج ديال الافكار. شنو اخر عاوتاني؟ كاين شي واحد كطيح ليه شي فكرة من راسو. هادشي باش كيجي بانك كتولي مخ على هذا المجال هذا. وسمحوا لي بزاف الا انفعلت، وشكرا بزاف.